سلام سلام كوراتن فتواتن نشانالي بيتسب همين يخم لي دك عبيت واي دحنا دهم أنا سلامية نسخات من دما سلام كتخونو الناتبنهم لو ما عنتي عبينا زلنا كم تتريوا لهم عسوا عكاري بتعمي دسلو سوا عكاري كم تتريوا لهم بوتو في اللي بلايو عسوا عكاري ما بزحت حواتي حاتي تغنى النيرهن يكرتاس للدنقو ياو بيز خوينا مسترو مودال سرح مالتيو أسكال حفتي إسكال خلتنت شومنته ويدو مسكال سلستنت يركب دو زلخنا حواتي ياو حيزل خن مسئين يوم مالتيو خلتنت شومنته يكركب سلستنت يكركب زبيديلس كم متقرش عاريوه حيزل المسأبو حدا كلنا تطولوا ولا بيشا كلاي دمو بريكوت التندقة سالساي دمو كلاي هدوم يحيزل خن مسئين له عبزو بوتازي سي سلست الشوت الله مالتيو قدم كل القناه حدث سخونهم شير لايك سبسكرايب مغوار بيتسو هونو بيتسو يزخونهم دما لايك شير ناغوركم تاعتو بتحتنا حتت ولا شيرس منم ችግር ይውልኝ ላይክ ናጎርኩም ታአትኩም ዩቲዩብ ለብዙሓት በዓል ስለሽክርክሮ ላይክ ጎሩ ላይክ ምንም አይተፈለ ያህዋቴ ማሪ ምክንያቱ አነ እዚ ቪዲዮ እዚ ንጽር ቦታ ሒዘ ስለልመጽለሁ እዚ ቪዲዮ እዚ ከንጽር ብዙ ነገራት የለግኝለሁና ላይክ ጎሩ ላይክ ምንም አይተፈለ አይደጊ መደጋጊመ ላይክ ጎሩ ለኩም ለሁ ያቀንየለና ወልኩ አህዋቴ ስለልተታወዑ ማለት እዩ ከም ትትሪው ለሁም ኮለናት ጦጦዊላ መሸሸታ ብቻ ልመልያ ሰብዓ ካሩ ኮይኑ كندا يركب يمسلكم ببنعلو بوتا ببنعلو واقع داقا يزلو مهناتو أو حادو كولنات تطولو له ويدو مبوليكوت التندغة اسكاف هالآي التحدمة حادو يخوني واقوم ناس أبوتا سبعة كارو هينو اسكاف التنتو شمونتا اسكاف سلستنتو يركب دلو الخنان حواتي قلتنتو شمونتا حق المنكار أي يركبي قلتنتو شمونتا سبعة كاري أي يركبي مخنياتو زالنا أسد خزي سبعة كارية ين خاسي أفت سبعة كارس خباريوم كندا يدا يركب منهم كولن تبحال توتو الولد تاي بلاي مشيشة تالتمالي اللي بيتشا سبعة كارو هنا ها الولد رحبوتها اسكاف سلستنت خلتها اسكاف سلستنت يعلقكم مالتيو بوتا طرح كولنات عبيلو منامن كيتولني انا زبدي زي انا صير بلا سللم صلهم مخناتو دحر التجوز حالهم ويغاطام تدولهم همزي عينت ترخينا يلهم دحر خلته ነገር ከይተጽውኝ ላይ ማለት ይውና ነፃ ቦታ እስካፍ ሰለስተነጥ خلته እስካፍ ሰለስተነጥ ሰው አካሪ አለኩም እሺ ኮለናት ጦጣው ልበለ ኮለናት ብቻ አብታታዩ መሸሸታ ብቻ አልተመለ ምንም ስሚንቶል ትባል ይሐለፈይ ስሚንቶል ትባል ይሐለፎ ኮለናት ብቻ ጦጣው ልበለ اسكاب 4.5 عليكم انحو زابوتانات مصيا ترويوايكم بتعمي دما فلي لبلايو ناي سرح بوتايو دس ليبل مالشي ساعه كاري منورياكم تغورغو تخولو اتحتاي تكاريو تخولو እንደገና ናይ ስራሕ ቦታ ትገብሩሉ ትخولو ساعه كاري ንሽተኛ ግን ها للعلي حفو بلوم ስለለውጽዎ እንደ ገዛታትና እንደ ሰራዊዝዮ ውሽጥል ስራሕ ማለት እዩ ስለዚህ ታየክ ብለልየ ኣብ 7 ካሪ ዘሎ ብጣዕሚ ይخبር ድሕራይ ነፃ ቦታ ደልዩኹም እስካብ 3 ነጥብ ክልተለኹም ኮለናት ብቻ ጦጦው ወለ ድማ እስካብ 4.5 ጽንሕ ዘቦታናት መጽያ እንዲያም እውነት ሓቀል ምንጋር እዚ ቅርሽ ዘለኩም ሓዋቴ ማለት እዩ ሙሉ ሓብሬታ እንድሕደልዩኹም ወጽል ክለክ ሓድገልኩም እየ እንዲያም ከዚያት ሽወት ተባሂላንያ ዛ 4.5 ኣብዚ ቦታ እዚ 3 ቦታ ይሕዘልኩም መጽየለኹም ካውለለ መበል ካልእትንያ መበል ካልእት ከዓ خالعيل تهدمه مالتيو خالعيل تهدمه بوليكوت تنديقو كاولش انتيبت كل ነገር ተፈሓሒሩ ማለትዩ زو مداي منامن وصودو بزبل حتو اي وصي ገና እዩ ማለትዩ ምንም بوليكوت ብቻ تحت يوم نديقومو كاوله ابلا علي ብቻ اي محدمو منبي اسكاف سلساي دور يتهدمه اسكاف ربع دور اي تهدمه كم تتريو لكم مسغزازي خزيل تفصمنيو واقك نغركم يا مالتيو لوزي قعم زلكم احوات خا تغزو تخوليهم اوكي اذا حدل تحدبت منم لي بلا شنت بيت منامن لي بلا درجه منامن لا ايوصل لغنايو مداي مالتيو ብቻ ኣብላ ዓላያ ሓዲሞም ካብ ኣታሕታያማ ቡሊኮት ጽኢሎም ነዲቆምዎ እዚ ፍሊሊ የብሎም ቡሊኮት ብቻ ነዲቆም እዚ ታሕቲ ግን ዝመሸሸታ ግን መልዩ እዩ እስከንደ መስልኩም እስከ 7.5 ይብልዎ ማለት እዩ እስከ 7.5 እዛ ካልኣል ተሓደመት ኣብ ታሕታያ ቡሊኮት ተፈላለየት ካውለ ኣብ ታሕታያለ መሸሸታ ምናምን ፈላለዮም ጓዩ ማለት ምሽንቲ ቤት መዳይ ምናምን ገለታት ኣይወፀይ ገና እዩ ከም ትሪው ለኩም ሰው አካር ብጣዕሚ ደስ ልብል በተለይ ኣብዚ ሰዓት
تمرات خوينو سبع كاريو نقص ولد لبقلاو تاميت 4 كار شيطو حالو لفتا 7 كار مالتو زين 7 كار ويا عدلو تقدم خزناته هوا سالساي زور خلا اي زور ناتبهاله نوص حلو وصيحو قرش خافيل اسكاب حزي كف لبله علو ايو حزي تمرات خوينو 7 كار زخلته 100 كاري قفيحي زي 300 كاري من سواجا يولو مالتو مخنياتو كنت تريو لكم اسعى كار كتنورو بطعمي دس لي خوينو جين قرش كابي يمصا زرو زرو قام زلكم سبات اسعى كار تنورو تخليهم بطعمي دس ليل نا اسعى كاري محزنا دا بطعمي دس ليل نيروا بزخونه جين እግዚአብሔር ለወሉ ስለለይ ይፍለጥ ክንሕዘለን ንኽእል ምክንያቱ ዶ ተይና ጥዕና ተይና ሓደ ወዲ ሰብ አይ ማስ ከጥሪዮ ማስ ሐምዚ ጎብሮ ማስ ሐምዚ ጎብሮ ኢና ንብል አንሕና በቃ ማለት ሞራንና ናይ ወዲ ሰብ ሲል ተሓተዩሞ እግዚአብሔር ዓል ጎብሮ ስለለይ ስን ሕዋተይ ማዕረይ በተለይ ኣብ ስደት ዘለኽን ኣይዘኽን ኣይትጨንቃ ምክንያቱ ካውዚ ለይ ስራሕን ኣትኽን ኣብ ዓድለ እግዚአብሔር ከክን ክኾን ብቻ ግን ምጻር እዩ ብቻ መስራሕ እዩ ሰሪሕካ بعد مدهني عالم تتمثل لك أي بقول سريح خيخوني قد الفقود يخير خيخوني بقى عندي عملت أسدت كرتة تلقى منهم ليه الخط أعتلها ترفو حمام ترفو بزح نجر له بقى أفتو خلت عمل سلست عمل سريحة أبعد خلاه لو تقني مالتي حزي أسرع عكاري منهم نسولو دو يكون بزح نجر أسرع عكار لو لسه يلي أبزح الساعات مالتي أسدت للسفها يلي بقى حمام يترفع إنك زاوية مسكن بتشاقين تعينا هابني لها لأملاك من مسكاني مالتيو الناس سبع كاركت نورولو بتعمي دس الموالد اللي يزي بروسس لمسألكم لهم كم تتريوا لهم زيليا حادل تهدمه التودع مالتيو حادل تهدمه التودس مبل خلائها حد منبو زوجت من منو تسراريح توراديو سكات شعنت النتبي حمش تقولوا زي قام ذلك مسألة بتعمي دس البيت كم تتريوا لهم السراريح ولا نجر معصو من لقت أتميو أتحت له فرش خوينهم يوم صريحهم و سكارت شعنت النتبي حمش تقولوا إنه ناس أبوتها تجوزون تحرق حالهم هون سكاب 3 نتبي خلته سكاب 3 نتبي علىكم خلته نتبي شو منتجين أيركب حواتي ساعة كار مالتي من ما يركبي سكاب خلته نتبي شو منت سكاب خلته نتبي شو عتر أمو بزي دعرو لبها العد سلي الشوت خلته ميت كاركو قالو خلته نتبي حمشته خلته نتبي شو عتر خلته نتبي شو منتكو قالو جيب كارت على اللو مالتي أما قال لا يتسوني أما قال له خزي قلت له شو ما أنت سكاف قلت له حمشته مولي يبوتاتات زي 104 كاري سو عكار لي هونس 104 كاري حزلوا على عينا لهم قلت له حمشته مريض قبوتها دس لبل مريض قبوتها ما يموراتي تماله ولا نجر كارتا بلان على حزن سكاف قلت له حمشته علىكم مالته كين كوينو 7 كاري تمرص كوينو قرش لكم اعمزل لكم احواتي عسوا عكار كتجوزو بعلي من مساسة تقينوا زرجين قلت أصل كبر عبك حرب لهم يفتحتي دور لهم كتحتوا تقولهم نيلهم عن تبدينا زي أتمثل نيران بخلي بدي أسكع كلمة السنة يدك عبيت وياي باي يزعك لكم يا سنة